السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتبقى حلقة عملية شوية. يعني امبارح اتكلمنا على أول حاجة، أو الدرس الأولاني اتكلمنا على كيفية تجهيز الأدوات والخامات المطلوبة عشان نشتغل كرسم بألوان الزيتية. لكن النهاردة هنتكلم بطريقة عملية مختلفة تماما عن اللي فات. هنتكلم عن تجهيز اللوحة الكانفاس. وتجهيز اللوحة الكانفاس اللي هي دي اللي احنا شفناها امبارح، اللوحه الكانفاس. طبعا اللوحه الكانفاس ده قماش ومشدود على شاسيه خشب. القماش ده طبعا مش قماش عادي، قماش متجهز بخامه اسمها الجيسو. طبعا النهارده هنجهز الخشب، هيبقى متقطع، ونبدا نجمع الخشب مع بعض ونحط عليه القماش، ونبدا ندهن القماش بخامه الجيسو بعد ما نجهز خامه الجيسو. مهم جدا وانتوا النهارده معايا في اللايف بقدر الامكان تحاولوا يعني تكتبوا تعليقاتكم، واللي مش مشترك معانا في القناة يشترك، عشان مهم جدا ان انت تكون مشترك عشان نرفع من شأن القناة شوية. نبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وللناس اللي حابة تتعلم رسم لازم تعرف تعمل الخطوة دي، او هتضطر تشتري خامات من بره وهتبقى مكلفة جدا. الحلقة النهاردة حصري، ودايما بنعمل حاجات جديدة عشان الناس تتعلم تعمل كل حاجة بإيديها، وما نحتاجش ان احنا نشتري حاجة من بره. نبدأ بسم الله. عشان نعمل الخامة الكانفاس دي لازم يكون في برواز هيشيلها الأول، البرواز اللي موجود جوه ده. عشان نجيب البرواز عندي مقاسات الخشب اللي احنا اتفقنا عليها. هنجيب مقاسات خشب تتناسب مع اللوحة اللي احنا محتاجين نعملها. يعني ده مثلا لوحة هنقول مثلا 20 في 30، هنحاول نعمل ممكن اكبر 30 في 40، ممكن يكون عندك لوحه 50 في 70، متر في 70. كل المقاسات اللي انت محتاجها. هتقص خشب ويكون الخشب ده يعني سنتي في سنتي، او ممكن لو عايزه يبقى عريض يبقى بوصه ببوصه، يعني 2 سنتي ونص في 2 سنتي ونص. فطبعا هيبقى سميك عن كده. بس انا قلت النهارده نجرب نموذج زي ده وتبقى سنتي في سنتي عشان يبقى سهل جدا في ان احنا نحركه ونخلص الخامه بسرعه. طيب الخشب ده لازم يكون متصنفر ونظيف. طبعا بيتعمل في المكنه في الورشه، يعني مش انت اللي بتعمله. ونبدا نقص الخشب بزاويه 45. يعني هنا الطول من اول الخشبه لاخر الخشبه هو الطول اللي انت عاوزه. اما القص بتاعها الزاويه 45 يبقى لجوه، عشان لما نجمع البرواز مع بعض. تعالوا نجمع البرواز. هنجيب الطرف ده طرف اهو والطرف المقابل ليه، وبرضه نجيب الطرف الثاني ده والطرف اللي قدامه، نجمعهم قدام بعض كده، يعني الشفه على الشفه كده عشان يكون الشكل مظبوط. وده نفس الحكايه. طبعا الطرف بتاع الخشب ومقصوص بزاويه 45 زي ما انا قلت لك. ونحط برضو البرواز بالشكل ده، هيتجمع بالصوره اللي احنا شايفينها قدامكم. هيبقى برواز ممكن نستخدمه بسهوله جدا في الرسم بالزيت. طبعا مهم قوي لما نجمع برواز زي ده. البرواز اللي زي ده هيوفر عليك مبلغ، وغير كده هتقدر تعمل المقاس اللي انت محتاجه بسهوله. طبعا تجميع الخشب ده زي ما قلت لكم من عند النجار. نروح نقول له والله محتاجين خشب مثلا سنتي ونص في سنتي ونص، ويكون مقاس البرواز بتاعي 30 في 40. يبقى يقطع لي قطعتين 40 وقطعتين 30 بزاويه 45 عشان تجمع الاثنين على بعض بالصوره دي. ونبدا نجمعهم مع بعض كده. تمام، جمعناهم. الاطراف لازم نجمعهم كلهم يكونوا بايتين على بعض بالظبط عشان البرواز يطلع مظبوط، ما يبقاش فيه اي انحراف. نشوف كده بايدينا نجمع البرواز اهو. شايفين الشكل اهو متجمع طرفين، ونخش عليه بالطرف الاخير عشان ما يبقاش فيه اي انحراف في البرواز، ويبقى برواز مظبوط 100%. طبعا بيبقى فيه عند الموان فيه زاويه بنحطها عشان نظبط عليها ايه الانحراف بتاع البرواز. بس انا مش عندي الزاويه دلوقتي، فاحنا هنعملها كده بالنظر وان شاء الله تطلع مظبوطه. يعني مبدئيا اي طرفين للبرواز هبدا اجمعهم بالدباسه اللي موجوده بالشكل ده. الدباسه دي موجوده عند اي موان، طبعا منها الحديد ومنها البلاستيك اللي زي كده. هنجيب الدباسه دي وناخد الطرف بتاع البرواز بعد ما نجمعهم على بعض، وندي دبوس
شايفين شكل الدبوس عامل ازاي؟ مسك الخشبتين مع بعض، مش هنستخدم مسامير ولا حاجه. ونفس الحكايه، هاجي هنا نفس الوضع، عندي الشكل اهو، اجي هنا برضو في الزاويه، جمعت الزاويتين، نفس الحكايه، هدي دبوس. نجمع بس كده جوه عشان ايه، للناس اللي بتحب الاعمال اليدويه هيبقى الشغل ده بالنسبه لهم ممتع وجميل جدا، لان هو شغل يدوي بحت. نجمع الشكل ده وندي دبوس. يبقى انا دلوقتي جمعت الطرفين بتوع البرواز، نبدا نجمع بقيه الاطراف. الطرف اللي بعده خطأ فني بس كده، الدبابيس جبنا الدباسه اللي ناقصه، ونحط دبوس في الطرف زي ما احنا اتفقنا. نقلب بقى البرواز في الجنب التاني، ونبدأ ندبس عليه، وندبس برضو عشان نحافظ على ان البرواز يكون متماسك، ميبقاش فيه خطأ. كل الأطراف تتدبس بالشكل ده. دلوقتي بقى عندنا البرواز كامل بالشكل ده ومظبوط، مفيش فيه انحراف، يعني البرواز واقف قدامكم كويس زي الفل. طبعا زي ده هتبص هتلاقي على الخشبة مظبوطة، مفيش فيها أي انحراف خالص، وده مهم قوي. نيجي على الجنب النظيف، طبعا مفيش أي حاجة في الخشب، يكون الخشب سليم مفيش فيه أي ميل، ونبدأ نجهز اللوحة الكانفاس بتاعتنا. هنحتاج بس عشان نبدأ اللوحة الكانفاس بتاعتنا هنجيب القماش اللي احنا هنستخدمه في الكانفاس. القماش عبارة عن قماش كتان زي ده، او ممكن بدل قماش كتان ممكن نستخدم قماش دمور، او نستخدم دبلان. كل الاسامي دي موجودة، ده نوعية القماش اللي احنا بنستعملها. هو قماش قطن، ناخد نفس المقاس اللي احنا محتاجينه للبرواز على البرواز، هناخد نفس مقاس القماش بالظبط. نيجي على طرف القماش وناخد قطعة على قده بالظبط كده، خليكم معايا. ده القماش، ناخد منه قطعة على قده، نكون مجهزين مقص طبعا. القماش اللي زي ده مش محتاج ان انت تقصه، يعني انت محتاج بس تعلم المقاس بتاعه وتقوم قاطع الطرف كده، وسهل القطع بتاعه، يعني هوريكم ازاي تقطعوه دلوقتي. فده بحاول ازود، يعني من الشمال واليمين يبقى بزياده شويه، وناخد قطع كده بس، ومع القطع ده لما نقطع كده جزء من الطرف نسحبه بس، لان الخيط القماش ده خيط مساوي، مش محتاج ان انت تمشي بالمسطره بقى عشان تقطعه، هو بيقطع نفسه مظبوط. خلاص كده استخدمنا قطعه القماش اللي احنا محتاجينها. ناخد حته بالظبط على قد البرواز، حته اهي، مش محتاجين اكتر من قطعه اللي تكفي البرواز. نقوم قاطعين كده، يبقى انا معايا القطعه دي خلاص. دي حته القماش اللي هستخدمها، وشوف الخامه بتاعتها ليها ملمس كده، وتحس ان هي يعني خامه حلوه، مش خامه خفيفه. فمهم انها تكون محمله او خامه يعني متماسكه. تمام. ناخد على اي وش من الوجوه اللي موجوده، ونبدا نثبت القماشه على البرواز اللي احنا عاملينه لسه من شويه. ده البرواز.
اخد قطعه القماش احطها فوق البرواز كده، شوف هي مغطيه البرواز بتاعنا، ونيجي من الخلف، يعني القماش هي من الخلف، ونثبت من النص، يعني نيجي نسحب كده القماش اهو ونثبته من النص، ندي دبوس كده ونسحب الجزء اللي قدامه، يعني احنا ثبتنا من هنا، نسحب القماش من الجزء اللي قدامه، بس سحب يعني ايه مش قوي جدا، سحب خفيف، نسحب الجزء اللي قدامه. تمام. ونبدأ نحط كام دبوس هنا عشان هنثبت الجنب ده كده. تمام. ونبدأ نسحب الجنب كويس، كمان دبوس، ونسحب الجنب ده كويس كده، ونديله كمان دبوس. ناخد بقى الأطراف، يعني الخطوة دي مهمة جدا نكون عارفينها، ان انا دلوقتي خلاص ثبت الجنب ده، وهنا كم مسمار برضو او كم دبوس في المقابل. هبدأ اخد الأطراف، هاخد الطرف من هنا مثلا عشان القماشة ما تبقاش مكسرة، اسحبها من الطرف كده حاجة بسيطة وادي لها دبوس. انا سحبت من الطرف ده، يبقى الطرف المقابل مش هنا بقى، مش على نفس الصف، المقابل هنا، اقوم جاي كده واقوم ايه ساحب شويه وادي لها دبوس. واجي في الطرف اللي هنا اسحب شويش كده وادي لها برده دبوس. ما باجيش عند الزوايا، خلينا بعيد عن الزوايا، الزوايا دي في الاخر خالص. هاجي الطرف ده، شوفوا شد القماش فيها كسره اهي، هتلاقي فيه كسره، انا لما اجي بشد كده الكسره بتروح، فانا شديت اهو عشان الكسره تروح. نشد كده، ده بنقلل الكسرات او التنيات اللي موجوده في القماش، عشان في الاخر تبقى زي الطبله، لان في الاخر هدهنها او اجهزها بماده الجيسو اللي احنا اتفقنا عليها. واحده واحده كده، ما هي مش هو الفيديو لايف، فاي تاخير او اي حاجه فاعذروني، لان اللايف بياخد وقت ومجهود غير التاني اللي احنا بنعمل له مونتاج، فطبعا لو ما بيبقى فيه اخطاء ما بينفعش معالجتها خالص. نكمل بقى تدبيس، يعني على قد ما نقدر، لو في اي حاجة مرخية في القماشة انا احاول اشدها عشان القماشة تطلع بشكل جيد. موضوع بسيط جدا، لو احنا يعني جربناه هنلاقيه مفيش اسهل منه وهتوفر كتير. يعني انت اللوحة دلوقتي عشان تشتريها ال50 في 70 مثلا، النوع النظيف في حدود مثلا ال 150 جنيه او ال 100 جنيه، ما اعرفش بقى في دول الخليج هيبقى بكام، هتلاقيه بمبلغ برضه. فانا عايز اتدرب على لوحة ومش عايز اتكلف، فدي الطريقة، ان انا اجهز خامتي بنفسي وان انا اشتغل بايدي، فاحس ان انا فعلا يعني العمل الفني عامله من A to Z، انا عامل كل التفاصيل اللي فيه، وده بيدي لك نوع من الثقة بالنفس، يعني ان انا والله شغلي كله بعمله بايدي. انا كان ممكن اجيب لكم مثلا لوحة جاهزة واقول لكم يلا نبدأ على طول، بس انا حبيت مع بعض كده نعرف كل تفاصيل الليلة دي، عشان اللي نفسه يعرف حاجة ما يبقاش حرمناه من اي معلومة. خدنا الزوايا كلها، نبدأ بقى نشد ونحط بقى دبابيسنا عادي في كل الزوايا.
مين معانا في اللايف؟ لو حد موجود في اللايف يا ريت اسئلتكم جميله عشان نقدر نجاوب على اي استفسار ليكم. مين عندنا في اللايف؟ لو حد موجود يسالنا واحنا نجاوب على طول. طيب خلصنا كده، دبسنا كل الاطراف. شايفين الخامه مشدوده ازاي؟ مشدوده دلوقتي كويس جدا. باقي الاطراف دي، الحاجات اللي خارجه دي، الاطراف دي هنيجي في الطرف كده، الطرف ناخد الجنب كده ونقص الزياده اللي فوق. يعني ناخد كده الطرف ونقص الزياده اللي موجوده فوق، هيفضل بالشكل ده. شايفين المنظر ده؟ نقوم واخدينها كده ونقوم ايه تانيينها لجوه عشان ما تبانش. ناخد القماشه ونتنيها تحت بعض فمش هتظهر للعين، يعني مش هتبقى باينه للعين. بس بناخد القماشه ونقوم تانيينها ونقوم مدين دبوس اهو. تنينا القماشه كده خلاص بقت متنيه اهي، ندي لها دبوس. نحاول ان احنا نعمل الاطراف كلها كده، نتني القماشه لجوه بالشكل ده، يبقى خلاص ما عادش الا الجزء الداخلي. نقوم تانيينه على بعض كده ونديله برضو دبوس. يبقى كل الاطراف بنفس الطريقه، كل الاطراف ناخدها كده نقص وناخد الجنب نحطه على الجنب التاني ونديله دبوس، والجزء الداخلي برضو ندبسه عشان يبقى شكله متناسق. وهكذا واحنا ماشيين. يبقى الاربع اطراف يتعمل لها نفس الطريقه كده، نقوم مدبسينها فما تبانش للعين ويبقى شكلها كويس. طيب ايه المرحله اللي بعد كده؟ المرحله اللي بعد كده ان احنا نعمل الجيسو نفسه، او اللي هو الدهان اللي هنحطه طبقه الاولى على اللوحه عشان ينفع ارسم عليها بالالوان الزيت. الالوان الزيت ما ينفعش تترسم على القماش كده على طول. هنيجي نرسم بالالوان الزيت على القماش كده على طول هنبهدل الدنيا وهتبقى حاجه صعبه جدا، لان الزيت على القماش هتلاقوه بيتخلل القماش وهيبدا يتسرب من المنظر من قدام ويبقى في الظهر، فده مش مطلوب ابدا. يعني المطلوب ان احنا نجهز القماشه نفسها بالخلطه بتاعت الجيسو دي عشان تكون صالحه. يبقى انا دلوقتي بقى عندي البرواز، شايفين، وبقى كانفاس، بس هتلاقوه شفاف يعني باين من ورا الاثر بتاع القماش. فطبعا لانه لسه ما اتجهزش، لان لازم يكون متجهز بالخامه اللي احنا قلنا عليها. طبعا انا بشيل زيادات في القماش عشان يكون شكله ايه افضل. الزياده بتاعت القماش عشان ما تبقاش ايه مضايقانا في الشكل يعني. خلاص كده ايه نضفنا الجزء بتاعنا، وبقى كده البرواز وش وظهر جاهز لان
ان احنا نحط خامه الجسو اللي احنا قلنا عليها. طيب ايه خامه الجسو دي؟ خامه الجسو دي بنشتريها جاهزه من الخامات اللي بتشترى جاهزه من بره، وهي خامه بتعمل يعني طلاء للقماش عشان تعمل له عزل لما ننزل عليه باللون ما يتبهدلش، ولا ان اللون يعدي من الجنب التاني، وينفع ان انا ارسم عليه. هتقول لي طب انا ايه الدوشه دي وجع الدماغ ده ليه؟ فاقول لك ان انت بتوفر كتير، انت بالطريقه دي بتوفر كتير. فتعالوا نشوف مع بعض هنعمل ازاي الجسو. الجسو 3 مكونات اساسيين للجسو عشان نعمل الجسو اللي هو بيتحط على القماش عشان يطلع بالشكل الجيد ده. طيب نعمل ايه عشان نعمل الجسو؟ اول حاجه مهم جدا يكون عندنا الخامات الاتيه. طبعا جهزنا خلاص اللوحه بتاعتنا اللي هنشتغل عليها، نحطها في جنب. هنجيب اول حاجه عندي الغيره. الغيره طبعا اي خامه عندك، اي نوع، ما عنديش مشكله من نوعيه الغراء الابيض اللي انت تستخدمه، اي نوع غيره ابيض نستخدمه، مش مشكله عندي الماركه، اي نوعيه غيره ابيض، ده غيره ابيض. وبستخدم بودره التلج. وثالث حاجه بستخدم، عارفين ده ايه؟ بلاستيك ابيض. يبقى ال3 مكونات دول هم التكوينه بتاعتي بتاعت الجسو. الجسو هو الماده اللي بنغطي بيها قلنا القماش، فلازم احط ماده عازله زي الغيره الابيض، وماده منعمه ليه اللي هي التلج، وبضيف ماده الاكريليك او البلاستيك الابيض عشان يعمل قوام ويتماسك المخلوط ده. نحط الكميات ازاي؟ هنحط الكميات متساويه، يعني ده تلت وتلت تلت، حطيت معلقه من ده معلقه من ده معلقه من ده، كوبايه من دي كوبايه من دي كوبايه من دي، يبقى انا كل الايه المقادير كلها قد بعض. فده مهم جدا نكون عارفين ان المقادير كلها هتكون قد بعض. الناس اللي معايا في اللايف، اي حد بيقول الصوت كويس عشان لو في اي مشكله في الصوت تعرفونا. اوكي طيب هنجهز. طبعا انا بودره التلك عشان دي قليله فانا اشتريت بودره تلك سايبه اهي، وهجيب اي عبوه فاضيه، عبوه زي دي فاضيه هنحط فيها المقادير بتاعتنا. طيب انا دلوقتي المقادير بتاعتي كلها متساويه، يا ريت لو الصوت واضح تكتبوا لي في التعليقات ان الصوت واضح. احنا دلوقتي بنجهز الجسو اللي هي الخامه اللي بنغطي بيها القماش اللي حطيناه على البرواز، عشان القماش ده لما بيتغطى بماده الجسو بتبدا الماده تسمح ان اللون لما نيجي نمشيه عليه انه ما يتشربش، القماش يشرب الزيت او يتبهدل. طيب هستخدم مقادير، ممكن استعمل بالكوبايه او بالمعلقه، ولكن انا عشان بالنظر لان انا بشتغلها كتير فعارف المقادير. هحط ال3 قد بعض، احط كميه من الغراء الابيض، نفس المقدار هحطه من البلاستيك الابيض، نفس المقدار. هو عامل يعني زي الوان الاكريليك اهو، بلاستيك ابيض، نفس المقدار اللي انا حطيته من الغيره، ونفس المقدار برضو هيكون من بودره التلج. بودره التلج عندي انا جايبها سايب كده كميه عشان تتناسب واقدر استخدمها. هحط 3 معالق تقريبا عشان تدي نتيجه كويسه. خلاص خليت المقادير كلها زي بعض زي ما احنا اتفقنا متساويه. نبدا نقلبهم مع بعض، نبدا نقلب البودره مع المكونين السائلين دول عشان نطلع خليط الجسو اللي احنا عاوزينه. طبعا هيبقى عامل زي كريمي زي ما انتم شايفينه كده، زي الكريمه. نحاول ندوبهم في بعض، وبعد ما يدوبوا في بعض هنعمل حركه كده، نزود شويه ميه، لان انا يهمني ان انا هاخد السائل ده او المخلوط ده وابدا احطه على اللوحه اللي قدامي دي. طبعا انا ممكن اقلب بخشبه بمعلقه اي حاجه، بس انا استخدمت الفرشه اللي عندي
ف كتر خير الفرش واستخدمه في كل حاجة. فنقلبها كويس. شوف هو الخليط بقى عامل ازاي. طبعا هو متماسك، انا مش عايزه يبقى متماسك كده، عايزه يبقى سايب شوية، فهبدأ ازود عليه شوية مية بس بعد ما نقلبه الاول كويس. الثلاث مكونات اللي احنا قلنا عليهم شوف يختلطوا كويس وما يبقاش فيهم اي حاجات متماسكة، يعني ما يبقاش فيه كتل ولا في حاجة. وابدأ ازود شوية مية زي ما اللي انتم شايفين كده. اجيب شوية مية واضيفها، ما كترش يعني، شوية قليلين، واقلب عشان يبقى القوام بتاع الجيسو اللي انا هستخدمه او المكون اللي انا عملته ده ينفع استخدمه بالفرشة او الرولة. انا عندي فرشة وعندي رولة، فانا ممكن ادهن بالفرشة او ادهن بالرولة على طول. شوف انت حابب ايه، ده او ده. هوريكم دلوقتي بالفرشة وبالرولة الاثنين. تمام. هو دلوقتي الخليط اهو بقى زي الدهان سايب، اقدر استخدمه بسهولة، مش متماسك او تقيل يضايقني. خلاص تقريبا اندمج كويس مع بعض. هنضف فرشتي، يبقى عندي حتة قماشة زي دي عشان ننضف على طول اول باول اي خامة زي كده. تمام. نضفنا الفرشة وسيبنا حاجة في جنب. هناخد بالفرشة بتاعتنا بس ننضف اللوحة عشان لو فيها اي اثر بقايا قماش او تراب او اي حاجة تبقى ما بقاش فيها اي اثر خالص، عشان هننزل باللون نبقى مطمنين ان اللون مفيش فيه مشكلة خالص. تمام. نضيف مفيش فيه اي حاجة عشان ما يبقاش سايب اثر او حبيبات كده تضايقنا. اوكي. دلوقتي ناخد من الدهان بتاعنا وننزل بيه على القماشة ونبدأ نوزعها اتجاه واحد كده، من فوق لتحت، من فوق لتحت كده اهو. تمام. يعني ما امشيش كده وارجع اعمل كده، يبقى كله اتجاه واحد. يبقى خلينا كده ماشيين كله اتجاه واحد. شوف احنا دلوقتي عملنا ايه. جهزنا خشب وجهزنا القماش وقطعناه وثبتنا البرواز وجهزنا الكانفاس، واحنا قاعدين جوه البيت. لسه في ناس لسه هتنزل تفكر تاخد العربيه وتتحرك ويروح ينزل وسط البلد ولا ينزل مش عارف فين عشان يشتري. طب احنا عملناه واحنا قاعدين اهو وما تكلفناش حاجه، يعني حته القماش دي لن تتعدى ال5 جنيه. تركيبه الجيسو اللي احنا عملناها دي برضو مش هتكلف حاجه، لان انت هتجيب علب، هتجيب علبه كيلو وكيلو من كل حاجه، فبالتالي انت ايه هيبقى عندك الخامات قيمتها مش هتبقى مكلفه. يعني اللوحه كلها على بعض مش هتكلفك 10 جنيه او 15 جنيه كخامات. تمام. اروح اشتريها مثلا حته زي دي اشتريها ب 40 جنيه، هي مش واقفه عليك ب 10 جنيه، وانت عاملها على ايدك وحاجه محترمه كده وانت المقاس اللي انت عاوزه بقى مش مربوط بالسوق. والخامه اللي احنا بنعملها دي ده الجيسو الاصلي، يعني مش جيسو جوده تعبانه، لا هو الجيسو بيتعمل كده، اللي هو الماده اللي بتتحط عشان تلغي اثر القماش او تخليه يعني ايه ما يشربش اللون يعني. ماشي. نحط طبقه وبعد ما نخلص الطبقه دي طبعا بنبدا بعد كده نسيبها تنشف لمده ساعه. مجرد انها تنشف لمده ساعه ناخد خطوه المهمه بقى ان احنا ندي لها وش بالصنفره ده كده، صنفره ناعمه، انعم صنفره تجيبها، ونحرك كده عشان لو في اي عفره او تراب او اي حاجه او حاجه متعلقه على الوش تروح، بس يعني ايه خفيف، ادنى خفيف، وندي لها وش تاني.
وخلاص كده اللوحه بقت جاهزه للاستخدام. فاحنا بس نكمل الدهان واوريكم شكلها ايه بعد ما اتدهنت. وغالبا ممكن نستخدم اللوحه دي في اول رسمه هنعملها مع بعض عشان تشوفوا شكلها ازاي، وهتبقى حاجه من انتاج ايدك. يعني يا ريت انتوا برضو وانتوا معايا كده لما تدخلوا وتشوفوا اللايف، والناس اللي بتتفرج بعد كده تنفذوا ده وتوروهوني، يعني بعتوهولي، خليني ابقى سعيد معاكم كده بتجاربكم ان انتوا فعلا جربتوا ومش محوجين ان احنا نشتري من المحلات والغلا اللي في المحلات. يعني ال الاسعار بقت نار بصراحه يعني، وتكلفه عاليه جدا على اللي نفسه يعمل هوايه او يشتغل حاجه. ف يعني احنا كده بنوفي المطلوب مننا ان احنا نعمل الهوايه بتاعتنا وبسعر معقول. طيب الجيسو ده بنستخدمه في ايه تاني غير ان انا ادهن بيه ده؟ اي عمل فني تقدر تدهنه بالجيسو. يعني لو عندك فازة قديمة وعايز تلونها، ما ينفعش تلون على طول عليها، لو فخار مثلا او عليها اي خامة تانية يبقى لازم احط لها جيسو. لو عايز خشب، الخشب نفسه ده لو انا عايز ارسم على لوح الخشب اللي تحت ده لازم احط له جيسو. يبقى دي مهم جدا، الجيسو موجود في كل الاعمال الفنيه. هوريكم دلوقتي شكله بعد ما خلصنا. بس انا برسم بلون الاطراف عشان يبقى ايه اللوحه كلها واخده اللون. شايف بقت عامله ازاي؟ بقى شكلها ازاي لامع وحاجه محترمه قوي. بس طبعا انا ايه باخد راحتي قوي ان انا ما اسيبش حاجه مثلا مش واخده لون. يعني طبعا هو لون الجسو ابيض اللي هو الارضيه اللي انت محتاجها اصلا عشان ترسم عليها. هنتعلم بعد كده ان شاء الله ان احنا الابيض ده بنغطيه في الاندر بينتنج، وبنرسم بطريقه كده تكنيك ان احنا يعني ايه اللون ما يشربش مننا كتير. هتشوفوا الالوان مش هنستخدمها كتير لان هنستخدم الاندر بينتنج بطريقه كده حديثه، اللي هو طريقه تستخدم الرسم الاول بلون واحد، بعد كده نبدا نرسم بالالوان الزيت اللون اللي احنا عاوزينه. خلصنا فوق وتحت اهو، كده اللوحه بقت جاهزه ودهنا الاطراف بتاعتها، بقت حاجه محترمه قوي. لوحه كانفاس برواز ما خدش وقت مننا خالص، يعني تلت ساعه تقريبا وعملنا لوحه كانفاس وبشكل بسيط وبطريقه سهله ومحترمه جدا. طيب نعمل ايه بعد كده؟ هنسيب دي لغايه ما تنشف، نسيبها كده لمده ساعه تنشف كويس، نمشي ايدينا عليها ما نلاقيش اي اثر، وبعد ما تنشف هتبقى عامله زي اللوحه دي بالظبط. هنقوم جايبين صنفره الناعمه وابدا اعمل كده، ما ادوسش خالص، ما فيش ضغط، يعني الصنفره امشيها بس كده عشان تشيل لو في اثر مثلا عفرايه حته رمله اي حاجه تطلع، ويبقى يفضل الكانفاس عندي نظيف. بعد ما نعمل كده نديلها وش تاني عشان تأكيد سد المسام، وكده تبقى هي جاهزة للرسم، ونسيبها برضو تنشف لمدة ساعة. يبقى احنا كده مجهزينها خلاص للرسم، وبقاش عندي مشكلة في ان انا احتاج اشتري كانفاس من بره او لا. الحلقة طبعا للناس اللي بتحب الشغل اليدوي. يعني انا عارف ان النهاردة هتبقى للناس اللي ما بتحب الشغل اليدوي هقول لي ايه ده، انت هتخلينا نشتغل بايدينا؟ احنا كنا عايزين نجيب فرشه ونرسم وخلاص وحاجه خفيفه. لكن عايز اقول لك ان انت لما انت اللي تصنع كل حاجه بايدك، يعني غالبا الناس اللي بتعمل كل حاجه بايديها اكثر نجاحا من الناس اللي بتاخد الحاجه جاهزه. تخيل انت دلوقتي قمت وعملت الشغل ده بايدك ورسمت اللوحه وانت اللي علقتها في بيتك او بعتها لاي حد، هيبقى لها قيمه، هتبقى افضل كتير. وغير كده هنتعلم حاجات يدويه جديده،
فده مهم جدا ان احنا نكون عنصر فاعل وبنتعلم ونعلم الاخرين. ان شاء الله يكون الفيديو خفيف، وانا يعني كنت اتمنى يبقى فيه اسئله من المشاهدين، فكل المحبه ليكم، وان شاء الله هجهز بعد ما نجهز الدرس الجاي ان شاء الله اللي هو ازاي نستخدم الالوان، وايه الالوان الاساسيه، وايه اللون المكمل، وكل الحاجات المطلوبه عشان نستخدم الالوان بطريقه صحيحه قبل ما نبدا نرسم. اشوفكم على خير في الحلقه الجايه، ومع السلامه.